أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. في هذه الأيام يجري ذكر سيدنا عمر رضي الله عنه، وسأواصل الحديث اليوم أيضا في الموضوع نفسه. يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه: جاء في رواية عن عمر رضي الله عنه أنه عندما أجلي اليهود والنصارى من اليمن بحسب أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم اشترى أراضيهم. يتابع حضرته رضي الله عنه قائلا: الأراضي في اليمن التي كانت تحت تصرف اليهود والنصارى كانت من نوع يدفع عليها صاحبها الخراج، ولكن عمر رضي الله عنه استعاد تلك الأراضي من اليهود والنصارى وأجلاهم من جزيرة العرب، مع أن تلك الأراضي كانت من نوع يفرض عليها الخراج، وكانت الحكومة تملكها من حيث المبدأ، ولم يغصب عمر رضي الله عنه تلك الأراضي من اليهود والنصارى، بل اشتراها منهم. فقد ورد في فتح الباري شرح صحيح البخاري حديث عن يحيى بن سعيد أن عمر أجلى أهل نجران واليهود والنصارى واشترى بياض أرضهم وكرومهم. من الواضح أن أراضي اليهود لم تكن من نوع يفرض عليها العشر، لأنه لو كان الأمر كذلك لكانت ملك أحد من المسلمين، ولما كان هناك مجال لشرائها من اليهود. فهذا يعني أنها كانت بالتأكيد من نوع يدفع عليها الخراج، كما تعد الأراضي في الهند من النوع نفسه. إذن عد عمر رضي الله عنه تلك الأراضي من نوع يدفع عليها الخراج وعدها ملكا للحكومة، ومع ذلك لم يصادرها بل اشتراها منهم. لعل قائلا يقول هنا إن تلك الأراضي قد لا تكون من نوع يفرض عليها الخراج أو العشر، بل كانت من نوع آخر، ولكن هذا قول سخيف ودال على عدم الاطلاع على شريعة الإسلام، لأن الإسلام لا يعترف بأرض إلا ما يدفع عليها الخراج أو العشر، إلا إذا كانت متروكة لا يملكها شخص واحد. فلا بد أن تكون أراضي اليهود والنصارى ومشركي أهل نجران من نوع يدفع عليها الخراج أو العشر. وفي كل الأحوال عدها عمر رضي الله عنه ملك الذين كانت الأراضي تحت تصرفهم، وبناء على ذلك اشتريت منهم. ثم يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه في بيان منع اتخاذ العبيد في الإسلام إلا أسر الحروب، يقول الله تعالى: تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة، أي
هل تريدون أنتم أيضا أيها المسلمون مثل الأقوام الأخرى أن تزيدوا من قوتكم بالبطش بأفراد قوم آخرين؟ ولكن الله تعالى لا يريد أن تتبعوا أناسا آخرين، بل يريد أن تعملوا بما هو خير لكم ويجعلكم مستحقين لرضا الله تعالى في الآخرة. وخير لكم لنيل مرضاة الله تعالى، ومن حيث العاقبة ألا تحسبوا أحدا إلا الأسرى الذين بطشتم بهم في الحرب. فهذا يعني أن اتخاذ أي نوع من الأسرى سوى أسر الحرب ليس مسموحا في الإسلام مطلقا. وفي صدر الإسلام كان هذا الأمر ينفذ بكل دقة واهتمام. وفي عهد عمر رضي الله عنه جاءه وفد أهل اليمن وشكوا إليه أن النصارى اتخذوهم عبيدا بغير حرب وسبب معقول، بينما كانوا قبائل حرة، وطلبوا منه رضي الله عنه أن يحررهم من العبودية. قال عمر رضي الله عنه: تاريخ هذا الحادث يعود إلى ما قبل الإسلام، ولكنني مع ذلك سأبحث في الموضوع، وإن ثبت قولكم صحيحا سوف أحرركم فورا. يقارن سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه بين قوانين أوروبا الحالية وبين تعليم الإسلام الذي عمل به عمر رضي الله عنه، وطمأن أصحاب الشكوى بشأن شكواهم. أما ما حدث في أوروبا هو أن أهلها ظلوا يستعبدون الناس إلى بداية القرن 19 لتزدهر تجارتهم وزراعتهم، مما لا شك أنه يمكن العثور في تاريخ الإسلام على عبودية غير إسلامية، ومع ذلك لا يعثر في أي مكان على تقدم التجارة أو الصناعة على مستوى الدولة بواسطة العبيد. هذه الفكرة ليست موجودة في الإسلام أصلا. وقد حل ذات مرة في عهد عمر رضي الله عنه قحط شديد في المدينة وما حولها، لدرجة كلما هبت الريح كانت تسفي ترابا كالرماد، وسميت عام الرمادة. وفي رواية عن الحارث بن عوف عن أبيه أن هذا العام سمي عام الرمادة لأن الأرض اسودت من قلة المطر حتى عاد لونها شبيها بالرماد، وبقي الحال على هذا المنوال إلى 9 أشهر. وفي رواية عن حزام بن هشام عن أبيه قال: لما صدر الناس عن الحج سنة 18 أصاب الناس جهد شديد، وأجدبت البلاد وهلكت الماشية، وجاع الناس وهلكوا، حتى كان الناس يرون يستفون الرمة ويحفرون نفق اليرابيع والجرذان يخرجون ما فيها. عن ابن عمر أن عمر بن الخطاب كتب إلى عمرو بن العاص عام الرمادة: بسم الله الرحمن الرحيم، من عبد الله عمر أمير المؤمنين إلى العاص بن العاص، سلام عليك، أما بعد، أفتراني هالكا ومن قبلي وتعيش أنت ومن قبلك؟ فيا غوثاه 3. قال: فكتب إليه عمرو بن العاص: بسم الله الرحمن الرحيم، لعبد الله عمر أمير المؤمنين من عمرو بن العاص، سلام عليك، فإني أحمد إليك الله الذي لا إله إلا هو، أما بعد، أتاك الغوث فلبث لبث،
لأبعثن إليك بعيرا أولها عندك وآخرها عندي. كان عمرو بن العاص والي مصر قد أرسل 1000 بعير مع الغلال والسمنة والأقمشة، وأرسل سعد والي العراق 3000 بعير مع الغلال والسمنة والأقمشة، كما أرسل معاوية والي الشام 2000 بعير مع الغلال والسمنة والأقمشة. قال: فلما قدم أول الطعام كلم عمر بن الخطاب الزبير بن العوام فقال له: تعترض للعير فتميلها إلى أهل البادية فتقسمها بينهم، فوالله لعلك ألا تكون أصبت بعد صحبتك رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا أفضل منه. فأما الظروف فاجعلها لحفا يلبسونها، وأما الإبل فانحرها لهم يأكلون من لحومها ويحملون من ودكها، ولا تنتظر أن يقولوا ننتظر بها الحياة. وأما الدقيق فيصطنعون ويحرزون حتى يأتي أمر الله لهم بالفرج. وكان عمر يصنع الطعام وينادي مناديه: من أحب أن يحضر طعاما ليأكل فليفعل، ومن أحب أن يأخذ ما يكفيه وأهله فليأتي فليأخذه. فكان عمر يطعم الناس الثريد، الخبز يأدمه بالزيت قد أفير من الفور في القدور، وينحر بين الأيام الجزور فيجعلها على الثريد، وكان عمر يأكل مع القوم كما يأكلون. وفي رواية عن عبد الله بن زيد بن أسلم عن أبيه عن جده قال: كان عمر يصوم الدهر. قال: فكان زمان الرمادة إذا أمسى أتي بخبز قد ثرد بالزيت إلى أن نحروا يوما من الأيام جزورا فأطعمها الناس، وغرفوا له طيبها، فأتي به فإذا قدر من سنام ومن كبد، فقال: أنى هذا؟ قال: يا أمير المؤمنين من الجزور التي نحرنا اليوم. قال: بخ بخ، بئس الوالي أنا إن أكلت طيبها وأطعمت الناس كراديسها. ارفع هذه الجفنة، هات لنا غير هذا الطعام. قال: فأتي بخبز وزيت. قال: فجعل يكسر بيده ويثرد ذلك الخبز، ثم قال: ويحك يا يرفى، احمل هذه الجفنة حتى نأتي بها أهل بيت بثمغ، هو بستان النخيل قرب المدينة، وكان يملكه عمر رضي الله عنه، ولكنه كان قد وقفه. فقال: إني لم آتهم منذ 3 أيام وأحسبهم مقفرين، فضعها بين أيديهم. عن ابن عمر قال: كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه أحدث في زمان الرمادة أمرا ما كان يفعله. لقد كان يصلي بالناس بالعشاء ثم يخرج متى يدخل بيته، فلا يزال يصلي حتى يكون آخر الليل، ثم يخرج فيأتي الأنقاب فيطوف عليه، وإني لأسمعه ليلة في السحر وهو يقول: اللهم لا تجعل هلاك أمة محمد على يدي. عن محمد بن يحيى ابن حبان أنه قدم لسيدنا عمر رضي الله عنه في أيام القحط خبز مثرد في الشحم، فدعا إليه بدويا فجلس يأكل معه رضي الله عنه، ويأخذ الشحم من أطراف القصعة بسرعة. فقال له عمر: تأكل كأنك لم تأكل الشحم قط.
فأجاب: نعم، لم آكل السمن والزيتون منذ أيام، كما لم أرى أحدا يأكلهما. فأقسم عمر رضي الله عنه أنه لن يذوق اللحم والسمن إلى أن يصبح الناس في رخاء ثانية. وعن ابن طاووس عن أبيه أن سيدنا عمر رضي الله عنه لم يذق اللحم والسمن إلى أن صار الناس في رخاء، وكان بطنه يصوت كثيرا لعدم أكله السمن واكتفائه بالزيت، فكان يقول لبطنه: صوت ما شئت، فإنك لن تجد سواه إلى أن يعود الناس في رخاء ويأكلوا ما كانوا يأكلونه من قبل. وعن عياض بن الخليفة أني رأيت عمر رضي الله عنه أيام القحط قد صار أسود اللون، مع أنه كان أبيض البشرة، فقلنا: كيف حصل هذا؟ قال الراوي: كان عمر رجلا من العرب يتناول السمن والحليب، ولكن عندما حل القحط حرم على نفسه هذه الأطعمة إلى أن يعود الرخاء للناس، فبدأ يأكل بالزيت فتغير لونه، ثم من كثرة الجوع تغير أكثر. وحدث أسامة بن زيد بن أسلم عن أبيه عن جده قال: كنا نقول: لو لم يرفع الله المحل عام الرمادة لظننا أن عمر يموت هما بأمر المسلمين. وعن زيد بن أسلم عن أبيه قال: لما كان عام الرمادة تحلبت العرب من كل ناحية، فقدموا المدينة، فكان عمر بن الخطاب قد أمر الصحابة يقومون عليهم في أطراف المدينة ويخدمونهم ويقسمون عليهم أطعمتهم وإدامهم، فكانوا إذا أمسوا اجتمعوا عند عمر فيخبروه بكل ما كانوا فيه. وكان الأعراب قد اجتمعوا في مختلف أنحاء المدينة، فسمعت عمر يقول ليلة وقد تعشى الناس عنده: أحصوا من يتعشى عندنا، فأحصوهم فوجدوهم 7,000 رجل، وقال: أحصوا العيالات الذين لا يأتون والمرضى والصبيان، فأحصوهم فوجدوهم 40,000. ثم مكثنا ليالي فزاد الناس، فأحصوا فوجدوا من تعشى عنده 10,000 والآخرين 50,000، فما برحوا حتى أرسل الله السماء. فلما مطرت رأيت عمر قد وكل كل قوم من هؤلاء النفر بناحيتهم يخرجونهم إلى البادية ويعطونهم قوتا وحملانا إلى باديتهم، ولقد رأيت عمر يخرجهم هو بنفسه، أي كان الناس قد اجتمعوا حول المدينة من شتى الأماكن فرارا من الجوع، فكان الطعام يقدم لهم. فلما تحسنت الظروف بنزول الغيث وصلحت الأرض للزراعة أمرهم سيدنا عمر أن ارجعوا إلى دياركم واعملوا في أراضيكم واعمروها ثانية. وورد في تاريخ الطبري عن انتهاء هذا القحط أن رجلا رأى في المنام أن النبي صلى الله عليه وسلم يحث على الدعاء، فنادى عمر في الناس بأداء صلاة الاستسقاء، وقال عمر رضي الله عنه: إذا بلغت البلاء مدته وذروته انكشف إن شاء الله تعالى، وما أذن لقوم في الطلب إلا وقد رفع عنهم البلاء. فكتب عمر رضي الله عنه إلى أمراء الأمصار: أغيثوا أهل المدينة ومن حولها بصلاة الاستسقاء فإنه قد بلغ جهدهم. وأخرج عمر رضي الله عنه المسلمين إلى العراء لصلاة الاستسقاء، فخرج وخرج معه العباس ماشيا، فخطب فأوجز، ثم صلى، ثم جثى لركبتيه وقال: اللهم إياك نعبد وإياك نستعين، اللهم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا،
ثم انصرف، فما بلغوا المنزل راجعين حتى تحولت الميادين غدرانا. وفي رواية أن سيدنا عمر رضي الله عنه قال: اللهم كنا إذا أمحلنا استسقينا بنبيك فكنت تغيثنا بالمطر، فنتقرب إليك الآن بعم نبيك فاكشف عنا القحط وأغثنا بغيث مغيث. فما غادروا أماكنهم حتى بدأ الغيث ينزل. كان الناس في أول أمرهم يصلون على أرضية المسجد النبوي أو بلاطه بدون حصير، فكان التراب يصيب جباههم وقت السجود. ثم فيما بعد كان هناك رواج للحصير. وهناك رواية عن عبد الله بن إبراهيم تبين متى بدأ الناس يصلون على الحصير. قال: أول من ألقى الحصير في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر بن الخطاب، وكان الناس إذا رفعوا رؤوسهم من السجود نفضوا أيديهم، فأمر عمر بالحصير فجيء به من العقيق فبسط في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم. والعقيق واد كبير يبدأ من جنوب غرب المدينة ويمتد إلى حوالي 150 كيلومترا إلى شمال غربها. في عهد سيدنا عمر رضي الله عنه وسع في المسجد النبوي في العام 17 الهجري. فعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن المسجد كان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم مبنيا باللبن، وسقفه الجريد، وعموده خشب النخل، فلم يزد فيه أبو بكر الصديق شيئا، وزاد فيه عمر وبناه على بنيانه في عهد رسول الله باللبن والجريد، وأعاد عموده خشبا. لقد أكمل سيدنا عمر رضي الله عنه تجديد بناء المسجد النبوي تحت إشرافه في 17 من الهجرة، وبعد هذه الزيادة صارت مساحة المسجد 100 ذراع مربع، أي زادت المساحة من 50 مترا تقريبا إلى 170 مترا في 60 مترا تقريبا. تبين هذه الرواية أن المسجد النبوي في عهد سيدنا أبي بكر ظل هو كما كان في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما في عهد عمر فقد زيد فيه زيادة كبيرة. وقال أبو سعيد الخدري: أمر عمر ببناء المسجد النبوي وقال: أكن الناس من المطر، وإياك أن تحمر أو تصفر فتفتن الناس بالتزيين. وأنفق عمر رضي الله عنه على بناء المسجد النبوي باقتصاد، وبناه على ما كان عليه في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعند توسيعه اضطر لإلحاق البيوت المجاورة له من ناحية الشمال والجنوب الغربي، فوهب بعض هؤلاء بيوتهم وأرضهم للمسجد برضاهم ورغبتهم، وأقنع عمر بعضهم الآخرين بالتفاوض وترغيبهم في المال، وهكذا ضم بعض الأراضي للمسجد بعد شرائها من أصحابها. لقد بدأت ظاهرة الإحصاء السكاني في عهد عمر، أو أنه هو من أجرى ذلك، كما أقام عمر نظام التموين من أجل توفير الغذاء للناس. كتب المصلح الموعود رضي الله عنه عن كيفية إدارة الحكومة الإسلامية ونظامها في عهد عمر، وعن التغييرات التي أحدثها والأمور الجديدة التي بدأ بها في الأمور الإدارية، فيقول: أول عمل قام به النبي صلى الله عليه وسلم بعد هجرته إلى المدينة هو أنه جعل أصحاب المال والعقار إخوة للفقراء، إذ كان الأنصار أصحاب مال وعقار، ولكن المهاجرين لم يملكوا شيئا منها.
فأقام النبي صلى الله عليه وسلم بينهم المؤاخاة، وجعل كل صاحب مال وعقار أخا لمن لا يملك شيئا، فعمل به الأنصار إلى حد المبالغة والمغالاة، فلم يتقاسموا مع المهاجرين أموالهم وعقارهم فحسب، بل من كان عنده زوجتان عرض على أخيه المهاجر أنه مستعد أن يطلق زوجته ليتزوجها. وهذا أول مثال للمساواة التي أقامها النبي صلى الله عليه وسلم بين الناس بعد وصوله إلى المدينة فورا، ذلك لأن أساس الحكومة الإسلامية لم يوضع إلا في المدينة. لم يكن عند النبي صلى الله عليه وسلم في تلك الفترة أموال كثيرة، فكان الطريق الأمثل أن يختلط الغني بالفقير بحيث يجد كل إنسان في المجتمع شيئا يأكله. وقد عمل النبي صلى الله عليه وسلم بهذه المساواة في إحدى الحروب أيضا، ولو بأسلوب آخر. ففي إحدى الغزوات علم النبي صلى الله عليه وسلم أن بعض المسلمين قد نفد زادهم، وأن بعضهم لا يزال عنده زاد كاف، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم الجميع أن يحضروا ما عنده من الزاد، فجمعه في مكان، وقد جعل لكل واحد منهم نصيبا محددا منه. فكانت هذه محاولة أخرى لإيجاد طعام لكل إنسان، فكان الجميع يأكلون منفردين ما استطاعوا ذلك. ولكن عندما تعذر هذا وكان هناك خطر أن يظل البعض جياعا، قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا أسمح لكم الآن أن تأكلوا فرادا، بل سوف أطعم الجميع سويا من مكان واحد. لقد جاء هذا القرار وفقا لما كان يقتضيه الموقف، دون الحاجة إلى إقامة نظرية الاشتراكية أو الشيوعية. على أي حال، يقول الصحابة: لقد عملنا بأمر النبي صلى الله عليه وسلم بحذافيره، حتى إذا كان عند أحد منا تمرة واحدة رأينا أكلها خيانة كبرى، ولم نلبث حتى جئنا بها إلى مخزن الطعام. هذا نموذج ثاني للمساواة قدمه النبي صلى الله عليه وسلم، أي بقي هذا النموذج ساريا للعمل ما كانت الظروف المادية حرجة. ثم جاءت الخيرات والثروات بكثرة، حيث فتح الله تعالى على نبيه صلى الله عليه وسلم خزائنه، ولكن لم يرد الله تعالى إقامة هذا النظام بكل تفاصيله إلا بعد النبي صلى الله عليه وسلم، لكي لا يقول الناس أنه كان خاصا بالنبي صلى الله عليه وسلم ولا يحق لأحد سواه إقامته. أي عندما جاءت الثروات والخيرات رجع الناس إلى سابق عهدهم، ولكن الله تعالى هيأ الظروف لإجراء نظام المساواة لاحقا بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم. كيف حصل ذلك؟ يقول المصلح الموعود رضي الله عنه: على أي حال، عندما أراد الله تعالى إقامة نموذج مثالي للمساواة على يد النبي صلى الله عليه وسلم، قدم الأنصار عقاراتهم وأراضيهم للمهاجرين فور وصولهم إلى المدينة، ولكنهم لم يرضوا بأخذها مجانا، بل قالوا: نقوم بزراعة أرضكم ونعطيكم نصيبكم من ريعها. لم يقصر الأنصار في إعطاء إخوانهم ما عندهم، ولكن المهاجرين لم يقبلوا عرضهم شاكرين. ومثاله أن بعض الدول تقدم لمواطنيها مساعدة وفق نظام السلع المدعومة، ولكن بعضهم لا يقبلها، وهذا لا يعني أن الدولة مقصرة، بل الحق أنها قد أدت واجبها، ولكن الرجل لم يقبل عرضها. كذلك فإن الأنصار عرضوا على المهاجرين كل شيء، ولكن المهاجرين لم يأخذوا منهم شيئا. إذن فإن النبي صلى الله عليه وسلم قد بدأ العمل بهذا النظام في حياته، حتى إنه لما دخل ملك البحرين في الإسلام أمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يعطي كل من ليس عنده أرض من رعاياه 4 دراهم وكسوة كي لا يتعرض للجوع والعري. أما بعد ذلك فأخذت الثروات تتدفق على المسلمين،
وبما أنهم كانوا قليلي العدد مقارنة مع هذه الثروات، فلم تكن هناك حاجة إلى سن قانون جديد، لأن الهدف كان يتحقق على ما يرام، والقاعدة أن القوانين إنما تسن عند الخطر، أما إذا لم يكن هناك خطر فالحكومة مخيرة في سن القانون أو عدمه. والآن يأتي ذكر ما بدأت به، ولكن تخلل تفصيل أمور أخرى في سرد هذا الأمر، وهو كيف بدأ هذا النظام بعد النبي صلى الله عليه وسلم. فلما توفي النبي صلى الله عليه وسلم وانتشر المسلمون في شتى البلاد والأقطار، دخلت شعوب أخرى في الإسلام بكثرة. كان العرب يعيشون كشعب موحد محافظين على المساواة فيما بينهم، ولكن عند انتشار الإسلام في أقطار أخرى ودخول الشعوب المختلفة في الإسلام، أصبحت قضية تأمين الخبز لهم مشكلة كبيرة. فقام عمر رضي الله عنه بإحصاء السكان كلهم، وأقام نظام التموين الذي استمر إلى عهد الحكم الأموي. وإن المؤرخين الأوروبيين أيضا يعترفون بأن أول إحصاء للسكان في التاريخ هو ما قام به عمر رضي الله عنه، كما يعترفون أيضا أنه لم يقم بهذا الإحصاء ليسلب أموال الناس، بل لتأمين الطعام لهم. تقوم الدول بإحصاء السكان لإكراههم على أن يكونوا لها كبش فداء، ويقوم لها بالخدمات العسكرية. أما عمر رضي الله عنه فلم يقم بإحصائهم ليجعلهم كبش فداء، بل ليؤمن لهم الطعام، أي ليعرف كم هو عدد السكان وكم من الطعام يحتاج لتوفيره لهم. فبعد هذا الإحصاء أخذت رعيته كلها يحصلون على الطعام بحسب نظام خاص، كما يتلقون مساعدة مالية لسد الحاجات الأخرى. وكان عمر رضي الله عنه شديد الحذر بهذا الشأن، فلما فتحت بلاد الشام في عهده وجاء زيت الزيتون وأعطي للجميع، فقال عمر رضي الله عنه للناس مرة: إن استعمال زيت الزيتون يسبب لي الغازات في البطن، أي كان عمر أيضا يأخذ نصيبه منه، فقال بأنه يعاني انتفاخ البطن عند استخدامه زيت الزيتون، فاسمحوا لي الآن أن آخذ من بيت المال من السمن ما يساوي نصيبي من الزيت، أي بما أن زيت الزيتون ليس نافعا لصحتي، فأخذ من السمن ما يساوي قيمة نصيبي من زيت الزيتون. فهذه أول خطوة اتخذت في الإسلام لسد حاجات الناس، والبديهي أنه لو قام هذا النظام لم يبقى بعده حاجة لأي نظام آخر، لأن سد حاجات جميع المواطنين من طعام وشراب ولباس وتعليم وعلاج وسكن سيصبح من مسؤوليات الدولة الإسلامية، وإذا سدت هذه الحاجات فلن تبقى هناك حاجة لأي تأمين. يشتري الناس بوليصة التأمين على الحياة ليتركوا بعد وفاتهم شيئا لأطفالهم، أو ليغطوا مصاريفهم بعد التقاعد عندما يتقدمون في السن، ولكن إن تحملت الحكومة هذه المسؤولية فلا حاجة إلى أي تأمين. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه: ولكن الذين أتوا بعدهم أخذوا لسوء الحظ يقولون أن الملك مخير في أن يعطي أحدا شيئا أو لا يعطي، ذلك لأن تعاليم الإسلام لم تكن قد رسخت فيهم بشكل كامل، فعادوا إلى ما كان يفعله قيصر وكسرى، وعاد العمل بطريق الملوك الأخرى. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه عن تأمين الغذاء والكساء لكل شخص يسكن في الحكومة الإسلامية: ولقد طبقت الحكومة الإسلامية هذه الأحكام، إذا ملكت الأموال هيأت لكل شخص الغذاء والكساء. كما نرى أن النظام الإسلامي لما اكتمل في عهد عمر رضي الله عنه، كان على الحكومة عندئذ أن تهيئ الغذاء والكساء لكل إنسان، وكانت الحكومة تؤدي واجبها هذا بكل اهتمام. وتحقيقا لهذا الهدف قام سيدنا عمر رضي الله عنه بإحصاء سكاني، ففتحت السجلات ودونت فيها أسماء جميع المواطنين. ويعترف المؤرخون الأوروبيون أيضا كما ذكر سابقا أن أول إحصاء سكاني في تاريخ الإنسانية قام به سيدنا عمر رضي الله عنه، وهو الذي فتح نظام الدواوين والتسجيل أول مرة.
ولم يكن الغرض من هذا الإحصاء إلا توفير الطعام واللباس لكل مواطن، وكان يتحتم على الحكومة أن تعرف عدد سكان البلد. اليوم يقال إن روسيا السوفيتية قامت بتوفير الطعام واللباس للفقراء، مع أن الإسلام هو الذي بدأ بهذا النوع من النظام الاقتصادي. ففي عهد سيدنا عمر رضي الله عنه دون في السجلات اسم كل شخص مع زوجته وأولاده في كل قرية ومدينة، ثم تم تحديد الغذاء الذي لا بد أن يوفر لهم لكي يعيش به من يأكل قليلا ومن يأكل كثيرا. ورد في كتب التاريخ أن سيدنا عمر رضي الله عنه لم يضع في الاعتبار المواليد الرضع في أول الأمر، بل لم يكن هؤلاء يتلقون هذه المعونة من الدولة إلا بعد الفطام. فقد ذكرت لكم في الخطبة الماضية أن عمر رضي الله عنه خرج في إحدى الليالي يتفقد أحوال رعاياه، فمر بخيمة يبكي فيها وليد، فتوقف عندها بعض الوقت، فوجد أن الوليد لا يزال يبكي وأمه تحاول أن تنومه. فلما طال هذا المشهد دخل عمر في الخيمة وقال للمرأة: لماذا لا ترضعين ولدك حتى ينام؟ فهو يبكي منذ وقت طويل. فقالت وهي لا تعرف أن عمر هو الذي يكلمها: أيها الرجل، ألا تعرف أن عمر قد قرر عدم توفير الطعام للرضع من قبل الحكومة، ونحن عائلة فقيرة نعيش بصعوبة، ففطمت ولدي هذا لكي أتلقى له المعونة من بيت المال، فابني لا يبكي إلا بسبب خطأ عمر الذي سن هذا القانون. فعاد عمر رضي الله عنه أدراجه وهو يقول من شدة الحزن: كم من ولد للعرب تسببت في فطامه يا عمر بسن هذا القانون الظالم، وجعلت الجيل القادم ضعيفا، فأنت المسؤول عن هذا الإثم كله عند الله. ثم توجه إلى بيت المال وفتح الباب وحمل كيسا من الدقيق على ظهره، وحين قال له بعض خدمه: دعني أحمل عنك هذا الكيس، قال: كلا، أنا المخطئ ويجب أن أتحمل أنا تبعات ذنبي. ثم حمل الكيس إلى المرأة. وفي اليوم التالي أصدر الأمر بتقديم المعونة لكل وليد بدءا من يوم ولادته، لأن أمه التي ترضعه بحاجة إلى غذاء أكثر. ثم يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه: إن الإسلام وحده فرض واجبات الحكومة، فالإسلام يرى أن توفير الطعام واللباس والسكن لكل مواطن مسؤولية الحكومة، وأن الإسلام وحده أسس هذا المبدأ قبل غيره، والآن تقلده الحكومات الأخرى أيضا، لكن ليس بالوجه الكامل، حيث تقدم التأمينات وتقاعدية عائلية، لكن المبدأ القائل بأن توفير الطعام واللباس لكل مواطن في مرحلتي الشباب والشيخوخة هي مسؤولية الحكومة، فلم يقدمه أي دين آخر قبل الإسلام. يكون الهدف من إحصاء الحكومات المادية فرض الضرائب وجمع المعلومات، كم يتوفر من الشباب للجيش عندما تطرأ الحاجة. أما أول إحصاء في الحكومة الإسلامية الذي ظهر في عهد سيدنا عمر رضي الله عنه، فكان الهدف منه توفير الطعام واللباس لجميع المواطنين وليس الحصول على الضرائب.
والتأكد كم من الشباب يمكن أن يتوفروا عند الحاجة. كلا، بل كان الهدف من ذلك الإحصاء توفير الطعام واللباس لكل مواطن. صحيح أن إحصاء حصل في عهد النبي صلى الله عليه وسلم أيضا، لكن في ذلك الوقت لم تكن حكومة إسلامية، لذا كان الهدف من ذلك الإحصاء معرفة عدد المسلمين فقط. أما الإحصاء الأول في الحكومة الإسلامية فكان في عهد سيدنا عمر رضي الله عنه، وكان الهدف منه توفير الطعام واللباس لكل مواطن. وكم هو مهم هذا الأمر، حيث يتحقق به السلام في العالم. فمجرد القول لأي شخص أن يقدم الطلب فسوف يدرس، فليس في وسع غيرة كل إنسان أن تطلب الطلبات ثم تدرس. لذا قد عين الإسلام المبدأ أن توفير الطعام واللباس لكل مواطن مسؤولية الحكومة، فهو يوفر لكل فقير وثري، حتى لو كان عنده عشرات الملايين، وحتى لو كان يمكن أن يقدمه لغيره، وذلك لئلا يجد أي مواطن عارا في الحصول على المعونة. فالأثرياء إذا كانوا متقين فسوف يقدمون نصيبهم للمحتاجين بدلا من استعمالهم الشخصي لها. في عهد سيدنا عمر رضي الله عنه تم تقسيم البلاد إلى الولايات، ففي العام 20 الهجري قسم سيدنا عمر رضي الله عنه البلاد المفتوحة إلى 8 ولايات ليسهل النظام، وهي مكة والمدينة والشام والجزيرة والبصرة والكوفة ومصر وفلسطين. ثم في عهده رضي الله عنه أقيم نظام الشورى، ففي مجلس الشورى كان ممثلو هذين الحزبين كليهما، أي الأنصار والمهاجرين، ثم كان للأنصار قبيلتان، الأوس والخزرج، وكان من الضروري أن يحضر الشورى ممثل من كلتيهما. في هذا المجلس كان يحضر سيدنا عثمان وسيدنا علي وسيدنا عبد الرحمن بن عوف وسيدنا معاذ بن جبل وسيدنا أبي بن كعب وسيدنا زيد بن ثابت رضي الله عنهم. وكان أسلوب عقد الشورى أن شخصا كان يعلن قائلا: الصلاة جامعة، أي فليجتمع الناس للصلاة. وعندما كانوا يجتمعون كان سيدنا عمر رضي الله عنه يأتي المسجد النبوي فيصلي ركعتين، ثم يصعد على المنبر فيلقي خطبة ويطرح قضية للنقاش. فكانت قرارات هذا المجلس كافية في الأعمال اليومية البسيطة. أما إذا طرأت قضية مهمة فكان الأنصار والمهاجرون يعقدون جلسة عامة، وباتفاق الجميع يبت في القضية. فكل نوع من القضايا مثل رواتب الجيش وترتيب المكتب وتعيين العاملين وحرية تجارة الشعوب غير الإسلامية وتشخيص الخراج منهم وغير ذلك تناقش في مجلس الشورى ويبت فيها. وكان مجلس الشورى يعقد الجلسة عند طرأ الحاجات الخاصة. وإضافة إليه كان هناك مجلس آخر يناقش فيه الأمور الإدارية المهمة اليومية، وهذا المجلس كان يعقد جلساتها دوما في المسجد النبوي، وكان يحضره الصحابة المهاجرون فقط. فالأخبار التي كانت تتوارد من الولايات والمحافظات يوميا إلى مركز الخلافة كان سيدنا عمر رضي الله عنه يرفعها إلى هذا المجلس، وإذا كان هناك أمر بحاجة إلى النقاش طلب رأي الناس أيضا. وإضافة إلى أعضاء مجلس الشورى كان للشعب أيضا حق في إبداء الرأي في الأمور الإدارية. كان حكام الولايات والمحافظات يعينون عادة بحسب رغبة الشعب، بل كان ذلك يتقرر أحيانا بالانتخاب. حين بدأ تعيين وجبات الخراج في الكوفة والبصرة والشام كتب سيدنا عمر رضي الله عنه إلى هذه الولايات الثلاثة أن يرسل الناس بحسب رغبتهم اسم شخص يكون عندهم أكثر الناس أمانة وكفاءة. كيف كان سيدنا عمر رضي الله عنه يعين العاملين وما هي التوجيهات التي كان يعطيهم؟ فقد ورد عن ذلك أن أصحاب المناصب المهمة كانوا يعينون بالشورى، فكانوا ينتخبون باتفاق الرأي. أحيانا كان حضرته رضي الله عنه يكتب إلى حاكم الولاية أو المحافظة أن ينتخب الأكثر جدارة، ومن ثم كان يعين أولئك المنتخبين عاملين.
كان سيدنا عمر رضي الله عنه قد حدد للعاملين رواتب كبيرة، والحكمة في ذلك أن يعملوا بأمانة ولا يكون عندهم جشع مادي. كان سيدنا عمر رضي الله عنه ينصح المسؤولين قائلا: اعلموا أني لم أرسلكم أمراء غلاظا شدادا، بل قد أرسلتكم أئمة لكي يقلدكم الناس، فعليكم أن تؤدوا حقوق المسلمين ولا تظلموهم، أن يخذلوا ولا تعاقبوهم، بل يجب أن تسعوا لأداء حقوقهم، ولا تمدحوا أحدا بغير حق، أن يفتنوا، وألا تغلقوا عليهم أبوابكم لكي لا يأكل القوي الضعيف، ولا تفضلوا أنفسكم على أحد لأنه ظلم عليهم. وكذلك كان يؤخذ عهدا ممن يولى أنه لن يركب حصانا تركيا، ولن يرتدي لباسا رقيقا، ولن يأكل من دقيق ناعم، ولن يقرر حاجبا على الباب، وسيبقى بابه مفتوحا لجميع المحتاجين دوما. هذه كانت وصاياه لجميع الولاة، وكانت تقرأ على الناس. وبعد تعيين الولاة كانت تحسب أمواله وأملاكه، ثم إذا وجد تطور غير عادي في أمواله ولم يستطع أن يبرر مصدرها، فكان يؤاخذ ويودع المال الزائد في بيت المال. وكان الولاة مأمورين بأن يجتمعوا في مناسبة الحج حتما، وكانت تعقد هناك محكمة عامة لإزالة شكاوى الناس ضد الولاة، فكانت تعرض فيها الشكاوى ضد العاملين، وكان هناك قسم لتحقيق هذه الشكاوى، وكان كبار الصحابة يديرونه ويحققون، وإذا وجدوا شكوى صحيحة آخذوا الولاة. قال المصلح الموعود رضي الله عنه عن تصرف سيدنا عمر رضي الله عنه فيما يتعلق بشكاوى الناس ضد الولاة: كان أهل الكوفة في زمن عمر رضي الله عنه يثيرون الفتن مرة بعد أخرى، فكلما جاءهم وال من عنده شكوه إلى عمر، فكان يستبدله بآخر. فقال الناس لعمر: لماذا تغير ولاتك على الكوفة بشكاوي أهلها في كل مرة؟ فإنهم قوم دأبهم كثرة الشكوى ضد كل وال. فأجاب عمر: سوف أستمر في تغيير الولاة عليهم إلى أن تنفد أعذارهم كلها. فلما كثرت شكاواهم قال عمر: سأبعث إليهم الآن واليا لن يقدروا على إثارة الشكوى ضده. فبعث ابن أبي ليلى وهو لا يزال في 19 من عمره. فلما علم أهل الكوفة بأن الوالي الجديد شاب لم يتجاوز 19 من عمره فرحوا كثيرا وقالوا: سوف نسخر منه ونهينه. فلما بلغهم مقدمه جمعوا كبارهم وكونوا وفدا من كبراء القوم وكبار السن ليستقبلوه خارج المدينة، ورافق الوفد الآلاف من عامة الناس في تظاهرة، وقرروا أنه إذا جاء الوالي سألوه عن سنه ليسخروا منه. فخرجوا للقائه، ولما اقتربوا منه تقدم شيخ كبير منهم وقال: كم سنك حضرة الوالي؟ وكانوا يظنون أنه سيقول: سني 19 عاما، فيضحك الجميع أن واليهم الجديد لم يتجاوز 19 سنة. ولكن ابن أبي ليلى كان معتادا على التفكير والتدبر نتيجة تربية النبي صلى الله عليه وسلم، فكان يفطن إلى حقيقة الأمور بسرعة فائقة ببركة هذه العادة. فلما سألوه عن عمره أدرك لتوه أنهم يريدون أن يسخروا منه، فقال عبد الرحمن: يمكنكم أن تقدروا عمري من أنني أكبر بعام من أسامة بن زيد الذي جعله النبي صلى الله عليه وسلم أميرا على 10,000 من الصحابة.
وكان فيهم أبو بكر وعمر أيضا. فلما سمعوا جوابه رجعوا وشعروا بالخجل الشديد، وقالوا لبعضهم البعض: ينبغي عدم إثارة الفتنة أمام هذا الشاب ما دام هو وال على الكوفة، وإلا سيسلخ الجلود. فظل يعمل واليا عليهم مدة طويلة، ولكن لم يجرؤ أحد منهم على إثارة الفتن. ثم هناك نظام المحاصيل. لقد توجه عمر رضي الله عنه بعد فتح العراق والشام إلى نظام الخراج. فالأراضي التي كان الملوك قد نهبوها من السكان المحليين جبرا وكانوا أعطوها لرجال البلاط والأمراء، أعادها عمر رضي الله عنه إلى أهلها. ومع ذلك أمر بأن العرب الذين قد انتشروا في هذه البلاد لن يقوموا بالزراعة، وكانت الحكمة في ذلك أن خبرة الزراعة التي كان السكان المحليون يملكونها كان العرب لا يعرفونها، لأن في كل منطقة طريقا خاصا للزراعة. لذلك أمر بأن الأجانب لن يزرعوا، بل السكان المحليون هم سيقومون بالزراعة. كان الخراج يؤخذ جبرا في الماضي، ولكن عمر رضي الله عنه دون قواعد الخراج وجعل طريق جباية الخراج لينا للغاية، وقام بالتعديلات الجديدة فيها، وكان يهتم بأهل الذمة جدا. وعند جباية الخراج كان يسأل إذا كان أحد قد ظلم، وكان يستشير أهل الذمة الذين كانوا زردشتيين أو مسيحيين ويقدر آراءهم. ولترقية الزراعة أمر عمر رضي الله عنه عن الأراضي غير صالحة للزراعة أن من يجعلها قابلة للزراعة سيكون مالكها، وقد حدد لذلك 3 سنوات. وأجريت سواقي الماء، وأنشأ قسم الري الذي كان يحفر البركة أيضا لكي تتحسن الزراعة. هذه كانت بعض أعماله التي ذكرتها، وسوف يستمر ذكر عمر رضي الله عنه إن شاء الله تعالى. والآن أريد أن أعلن شيئا، وهو الموسوعة الأحمدية التي ستطلق اليوم، وقد صنعها قسم الأرشيف المركزي ومركز التحقيق، وكانوا بدأوا العمل على ذلك قبل فترة، والآن بفضل الله تعالى هذا الموقع جاهز لأبناء الجماعة، ويمكن زيارته بواسطة الرابط التالي www.ahmadipedia.org، حيث ستفتح صفحة رئيسة فيها محرك البحث لبحث المواد، وهو بسيط وسهل للبحث. وفي الموقع كتب الجماعة والمعلومات الأساسية عن الأشخاص والوقائع والعقائد والبنايات. وإذا بحثتم فيه عن شيء وجدتم روابط للموقع المتعلقة الأخرى، وفيديوهات ومقالات من جرائد الجماعة ومجلاتها، حتى تتيسر لكم معلومات مفصلة عن ذلك بواسطتها. ومن فائدة هذه الروابط أن الزوار يستطيعون زيارة مواقع الجماعة الأخرى أيضا، والاستفادة من جميع الجرائد والمجلات. ولدى الأحمديين المنتشرين في العالم أجمع كثيرا من المعلومات المفيدة التي هي غير مسجلة في أي مكان، لذا توجد على هذا الموقع فرصة تحت عنوان المساهمة، حيث يمكن لكم أن تحملوا ما عندكم من معلومات أو شهادات أو وثائق. هذا لا يعني أنكم تستطيعون أن تحملوها على الموقع مباشرة، بل تحملونها للإدارة، وهي بعد دراسة هذه المواد الآتية وتوثيقها ستضمها إلى المواضيع المتعلقة بها. وهكذا سيكون هذا الموقع خطة مستمرة بتعاون الجماعة كلها، ويكون مفيدا لكل أحمدي بفضل الله تعالى. وإذا لم يجد أحد مادة مطلوبة في الموقع،
فيمكن له أن يتواصل مع إدارة الموقع لكي تهيئ المادة المطلوبة على الموقع. وقد هيئت هذه المعلومات كلها من الوسائل الموثوقة بها، ومع ذلك لو كان لدى زائر شواهد تثبت عكس أي معلومة فيستطيع أن يقدمها للإدارة لكي يتم حفظ تاريخ الجماعة الموثوق به بعد التحقيق. ولإعداد هذا الموقع قام قسم تكنولوجيا المعلومات المركزي بجميع الأمور الفنية بأحسن وجه، وقد اجتهد هذا القسم كثيرا لذلك، ومنهم عاملو القسم والمتطوعون أيضا. ولإعداد المواد بذل دعاة قسم الأرشيف المركزي والمتطوعون جهدا جهيدا، بدءا من جمع المواد وترجمتها من الأردية إلى حملها على الموقع. اجتهد جميعهم للغاية من أجل الموقع، جزاهم الله تعالى خير الجزاء. وسوف أطلق هذا الموقع اليوم بعد صلاة الجمعة إن شاء الله تعالى. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.